البنات المبتدئات هذا الفيديو ليكم، اللي ما يعرفوش يديروا المبرجه ولا يفسد لهم الشكل تاعها يجربوا الطريقة اللي حنوريها لكم، راح تخرج لكم على حبه وتجي مسقمه وتجي بزاف بنينه تذوب كيما راكم تشوفوا. هنا درت 3 كيلات تاع السميد. السميد تاعي ما كانش نوعية مليحة، درت 2 كيلات سميد ملي موش مليح مع كيله تاع سميد يعني رطب عادي، ومن بعد زدت كيله الا ربع زبدة، زدت لها شوية تاع الزيت مع مغرفه كبيرة تاع العسل، يعني درت قد كيله السميد اللي كنت نكيل فيها قبيل. زدت مغرفه صغيرة خميره تاع حلويات، مبشور البرتقال، شوفوا هذا اختياري ما ديروهش نتوما، انا نشتي نديرو. درت مغرفه صغيرة ملح وجبت الماء دافي شوية وبديت نلم في العجينة حتى تحصلت على عجينه طرية، يعني لموها برك. قسمت العجينة على زوج وجبت هذا ال plat يكون مدور ولا مربع الشي اللي عندكم، درت له كيس بلاستيكي ونفتح العجينة بالشكل هذا، نهبط هذيك العجينة ومن بعد نفتح الغرس بنفس الشكل، نزيد نفتح العجينة اللي من الفوق ثاني بنفس الطريقة ونهبطها، يعني طريقه سهلة مهله بزاف هايلة وراح تجيكم يعني مسقمه، يجي قد الغرس قد العجين. فتحتها بالسمك لاني حبته وقطعتها وندي نطيبها، انا طيبتها في المقله ما كان حتى مشكل. شوفوا النتيجة اللي تحصلت عليها، تجي فيها واحد التحميره ما شاء الله بسبه العسل، وتجي ثاني خفيفة بسبه هذيك خميره الكاطو.